بعد قرار الرئيس الإيراني مسعود بيزجاكيان بوقف الهجمات على دول الخليج العربي، كاين إنذارات خليجية تحذر من هجمات إيرانية محتملة على دول قطر والبحرين. هذا التناقض بين القرار السياسي والتحركات الميدانية السبب دياله هو القيادة الانتقالية اللي تشكلت بعد موت علي خامنائي، وهي اللي مكلفة بإدارة شؤون البلاد وتولي مهام المرشد الأعلى. المشكل الخطير هنا هو أن هذه القيادة الانتقالية كتقول أنها كتهاجم غير القواعد الأمريكية في دول الخليج، ولكن الواقع كيقول حاجة أخرى. القصف الإيراني استهدف محطات الغاز والبترول ومنشآت مدنية وسياحية في دبي مثلا.